بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الله عز وجل في حديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم فلا تظالموا، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون من المفلس؟ أتدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة وحج وصيام، ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا ونبش عرض هذا وسفك دم هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. obboleewwan kiyya, shari'aan islaamaa zulmii irraa nu dhoowwitee jirti, walmiidhaa irraa nu hadartee jirti, nu dhoowwitee jirti. Zulmiin guyyaa qiyaamaa dukkana namatti taati. Al-zulmu zulumaatun yawma al-qiyaama. Guyyaa qiyaamaa sababa gartee dukkanaa namatti taati zulmiin. Nama miidhuun فلا يغتر المسلم بقوته ولا بجاهه ولا بماله ولا بمنصبه، وان اغرتي ربي إسا كنن افدغتي نعمة ربي أمو معصيت مقابل معصيان ديبو هنقبو نمن مؤمنتين. يو اغرتي انغو قباتي انغو سنين نما ميدو، يو قبين قباتي قبين سنين نما ميدو، يو ilmaan gaggaarii ilmaan baay'ee qabaate saniin agartee namatti ufdhaatee nama miidhuu hin qabu. Maaliif jennaan rabbiin keenna nama zulmii dalage hin tura. Inna allaha la yumli lilzaalimi hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Nama agartee zulmii dalagu rabbiin keenna hin turaa fi haga yoo isa qabe wanni tokkollee isa harkaan baafnetti. Maaliif? Inna allaha rabbiin agartee yoo ganda takka yoo agartanii zulmii isiin dalaydee qabe harkaa bahuu hin dandeettu. Naam. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد. ربك رجع غندتك يوك أبي حال إسين ظلمي دليدو تاتين أبا ربي كان كيتي جبالا نمتو كيو هركابه هندنده. كناف رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديث ريف قراني كيستي مال جران: أتدرون من المفلس من أمتي؟ أمتك يرى هيسي إنو نمني وان قمني هيسي إنو بيتو جاني صحابة غافتن. صحابان وان بيكنين دي بسنيف: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. نما ميشا منان قمني، نما غرتي سانتي من قمني، نما غرتي فرنكا يوكان قرشي هن قمني بري هن قمني جرانين كنان دي بسنيف. رسول ربي صلى الله عليه وسلم كان دنيا أكسما، لكن مسكين جتون فقير جتون هي سجتون أمتك يرى نما قوياك يا معروف صلاة اللي قوتي صلاة، صوم اللي قوتي صومي، زكاة اللي قوتي تما باسي، حج اللي ركي، كل أنواع عبادة هند دلقي نما رفو قوياك يا مجرم. حالا كمين؟ حالا كان الرفسي جرون، كان دهي جرون، كان ديغ إساء انغلاسي جرون، كان إردي إساء غرتي بلسي جرون، كان غرتي دنيا إساء هركا فرأتي جرون.
كروفتو هي مالف جنان نمني هندنو فولدر ربي تتي همنا إسرت بنا كنافله صلاة إسات الراكنن كنافله صوم إسات الراكنن كنافله حج إسات الراكنن عبادان إن دلقت قوتون إدا إسر بافتي يو عبادان إسا قوتون إدا إسر باسو إندندن نتاتي معسيا ور ميليسن معسيا ور ظلميسنتو إسر إسان الرا إرئفامي إسر اتفئما معسيان سن إسر اتفئمتي عبادان إسا قوتون إدت الأمتي معسيا أنبا فئتي باتي إيغساني غر جهنمي تدربما ربي نجا نها باسو ظلمي نغرتي عقبان سي بدونا نم نغرتي يرو حياة جرو تنر جرو وان أدى تفيدمي نما ميلو دندا هم نيو قباتي هم نساني نما ميلو دندا قبينا يو قباتي قبينا سنين نما ميلو دندا الرب دليرا يو قباتي الرب سنين أغرتي دبتي وان انتاني نمرتي همي نما ميلو دندا كرم كمينو نما ميلون عاقبان سي أمو وخيمات عاقبان سي أغرتي بدونا نعم لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم آخره يأتيك بالندم نامت عيونك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنمي كما قرتي شعرتي جده ظلمت قرتي لبون تنتي دنديتي قباتشون كانكي ظلمت سنكاسني نعم ظلمت يو كاتي يو قرتي كنما ميتو تاتي ظلمي بودن إسي غابيرا بودن إسي ندامالا إن نداموفتا إن غابيتا كنافو نمم ميدني مالي في أتي أغمرتو هندقتا أتي أمو هرفتا والمظلوم منتبه إني مير أمسوني الآبتي ربي ساتي وروات هل كان قرتي ربي ساتي شكوى همتا كنافو أتي أموتو هندقتا إن أمو ربي تشكوى همتا شكوى نقرتي نما مير أمي ربي مرتين أواتمتي فرتمتي كنافو بودين تنتي أغرتي خساراتاتي بودين تنتي سلبنتاتي كنافو قبيني كنكي همني كنكي أنغون كنكي ظلم الرت سنكاسيني ظلمي نغرتي آخر رسي أغرتي ندامانا آخر رسي كسارانا كناف أغرتي رسول ربي صلى الله عليه وسلم إراد أورغاني ربين كأن اللي أموتو وفي الرتو هرمسي إسن الرت اللي هرمسي ولميدنا ولغرتي ظلمنا جدي ربي نغرتي إراد أورغي ربي ورا غرتي ظلمي الرافقاتي حقا ولي إيغي برو غرتي رفول در إساتي جنة إساتي ملكه ربي إنه تاسو اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته